السلام عليكم اخواني اخواتي المتتبعات والمتتبعين. سعد المجرد كيخرج بواحد statut جديد ديالو في انستغرام، كيقول لك عد الى الله يعد اليك كل شيء. وهذا الشيء غنتعلموا منه صراحة، وغيتعلموا منه جميع المتتبعين ان شاء الله اللي غيشوفوا هذا الفيديو هذا، انه الا رجعتي لله سبحانه وتعالى malgré الاخطاء اللي درتي انت بزاف في الحياة ديالك، وبزاف الناس داروا الاخطاء، غتكونوا متفقين معايا الامهات والاباء، غتكونوا متفقين معايا اي وحده شافت هذا الفيديو ولا اي واحد شاف هذا الفيديو، انه كنديروا اخطاء في حياتنا، ولكن رجعنا لله وقلنا يا ربي تسمح لينا، ربي bien sûr غيسمح لينا. كنطيحوا في الاغلاط بزاف، كيطيح لنا الدين، كنقولوا يا ربي واحد النهاريات كنشوف الله كنقول يا ربي تسمح لينا، ربي غيوقف معانا، والله يوقف ان شاء الله مع سعد المجرد، والله يهديه والله يسمح ليه والله يسمح لنا كاملين. لو وصلت ما تنساوش واحد like subscribe فضلا وليس امرا. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جاي.